السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. البنات مده طويله هذه باش ما بقاش صورت شي فيديو، تقريبا شي عام وزياده. المهم دابا عاد سمحت لي فرصه، فكنطلب منكم ديروا لي جيم باش الفيديو يقترحوا لي اليوتيوب على اكبر عدد ممكن من الناس. كيف ما كتشوفوا في الصوره دايره التحليه ديال الفلان، كتجي لذيذه بزاف، يمكن لكم ديروها في المناسبات، كتجي واعره خطيره. المهم البنات غنبداو في المقادير. عندنا اطرو ديال الحليب، ونص اطرو ديال الكريمه، وجوج معالق كبار ديال المايزينا، وخمسة ديال الفلان، جوج كبار بنكهه الكراميل وثلاثه صغار بنكهه الكراميل، كاس معامرش ديال السنيده دائما حسب الذوق، وجبانيه فيها القرقاع مهرمش وكيكون قبل درتو في الفران حتى تحمر، يعني تتقرمل شويه صافي، وكنطحنو. عاد كنديرو ونص لتر ديال الكريمه. يمكن لكم ديروا اي نوع ديال الكريمه، انا درت ديال العبار كنفضل هذه، كتجي لذيذه بزاف. المهم غادي نديرو في واحد الكاسرونه جوج معالق كبار ديال النشا، وكاس معامرش ديال السنيده، وغادي نزيدو الفلون اللي عندنا. انا راه اش غادي نقول لكم، يعني هو كديري الفلون كراميل، وانا بما انني مشيت نتقدى وما لقيتش فلون كراميل، يعني بقى خاصني واحد، فقلت لي ماشي مشكل ديروا لي ديال الفاني وصافي، وماشي مشكل. المهم فلون كراميل مع الفاني راه كيجيو مواتين مع بعضياتهم. المهم نتوما اللي بغيتو كان عندكم كله فلون كراميل ديروه. صافي دابا غادي نزيدو الحليب. غادي نحركوا المكونات حتى تذوب لينا السنيده ونفلان. بالنسبه لداك نصف اللتر ديال الحليب الاخر اللي بقى، هو مجمد، ما غنديروش دابا حتى نحط هاد الكاسرونه فوق البوطه. عاد غادي ندير داك الحليب المجمد باش يذوب لينا. ودابا غادي نزيد الكريمه. كيف ما كتشوفوا القوام ديالها كتجي شويه عاقد. الا بغيتو ديروا الكريمه ديال العبار، من الاحسن تاخذوا هذيك اللي كتكون حلوه، اللي يمكن لكم تخدموا بها في الحلوى بلا ما تضيفوا ليها السنيده، ما ديروش هذيك ديال الطبخ. هذه كتجي لذيذه بزاف، وكيجي الفلان كيجي يعني ماشي المذاق ديالو في شي شكل، بداك الكريمه المسوسه ما كيجيش زوين بزاف. صافي كنختاروا اي نوع ديال ليمون، المهم يكون الشكل ديالو يكون زوين باش الفلان كيجي عاطي منظر. هنا عندي كاسرونه غادي ندير فيها السنيده تذوب بدون اي اضافه، غير السنيده بحدها حتى تولي بهذا الشكل. نقصوا على البوطه باش ما تحرقش لينا. صافي وكنكبوها في القاع ديال المول بحال هكا، وكنحاولوا اننا نضيعوها على الجوانب ديال المول، باش ملي نبغوا نحطوا الفلان كيجي من الفوق ديالو فيه واحد اللون زوين. صافي وغادي نخليوه على جنب حتى يبرد لينا. ودابا راني ضفت هذاك نص لتر ديال الحليب اللي كان مجمد. صافي وغادي نخليوه فوق البوطه مع التحريك حتى يذوب. وتردوا البال مزيان، لانه ضروري خصكم تبقاو تحركوا، والعافيه ما تكونش مجهده بزاف باش الفلون ما يتحرقش لكم من التحت. الا تحرق صافي راه كيعطي واحد المروره، ما كيجيش زوين بزاف. غنبقى نحرك مزيان تنحس بالخليط بحال باغي يعقد واحد شويه، ونخليه حتى يبدا يغلى مع الجناب واحد شوي. صافي ديك الساعه عاد كنحيدوه من فوق البوطه. هنا من بعد ما غلى لينا واحد شويه، صافي دابا ديك الساعه غادي نضيفوا هذاك الكركاع. كيف ما قلت لكم البنات قبيله، اي نوع من المكسرات، يعني ماشي بالضروره يكون الكركاع، باللوز بالكاوكاو هذا الشيء كله كيجي بيه زوين. صافي نحركوه مزيان، ونحاولوا نحركوه مزيان مزيان لانه كيكور، باش ما يجيوناش دوك الكويرات يجونا في الفلان ما كيجوش زوينين.
صافي وغادي نكبوه في المول، ونحاولوا اننا ما ندخلوش للثلاجه ديك الساعه، نخلوه حتى يبرد عاد ندخلوه للثلاجه. اقل مده هي 4 سوايع، يعني كل ما بقى في الثلاجه كيكون احسن. وغير البنات ديروا معاه غير الخاطر، لانه ما كيتحيدش بالزربه من المول، كياخذ الوقت. بقاو معاه بشويه بشويه حتى يحيد ليكم، يعني تصبروا عليه واحد ربع ساعه على ما بدا داك الكراميل شويه كيسخن، باش ما يتخسرش ليكم ملي تبغوا تحيدوه من المول. صافي وقدمتو على هذا الشكل مع هذا البلا ديال الديسير. صافي كيجي بحال هكا، كيجي الشكل ديالو لذيذ بزاف وكريمي، كيجي غزال. ضروري البنات ما تجربوه، ديروه في المناسبات، راه ما كيندمش وما يحشمش. كنتمنى انه يكون عجبكم. بالصحه والراحه، بسلامه.